السلام عليكم ومرحبا بكم يا الحباب، عسلامتكم. راني رايحة ندير لكم اليوم الحريره اللي très connue، très aimée، très très bonne تاع الناس الغرب الجزائر. Voilà، pour réussir هاد الحريره، انا كنت déjà وجدت، وريت لكم déjà في la vidéo كيفاش نديرو le préparation de levain fait maison et nature et frais. درت هنا le levain، ça fait 3 jours ملي وجدتو، à la base de farine du blé. وهنا عندي aussi du levain qui est préparé du blé concassé. راني رايحة ندير 2 cuillères من هادي et 2 cuillères من هادية. عندنا نتاعنا نرميو le coquelet et واللحم ونقليوها على نار قوية. كي نقليو اللحم نقليوه à feu vif، نخليها واحد 5 دقائق ولا 10 minutes ونحركها après باش نرمي لها les épices نتاعها. Voilà، بعد ما تقلى لي اللحم مده 10 دقائق، وما ننساوش نحركوه، ما نقعدو نحركوه، parce que لو كان ندير les épices ديالي، les épices تاعي راهم رايحين يتحرقوا لي. على هذا اللي ندير après les épices. راني رايحة دوكا ندير les épices نتاعي. نديرو les épices كاع. البصل قطعته des morceaux هكذا parce que رانا رايحين ناكلو كلش. Du gingembre frais، Voilà. Gingembre frais, de la tomate fraîche, des bouquets garnis, الحميصة، la tomate. نخلو la tomate من بعد الزعفران تاعنا نديرو و نرمي pommes de terre و بطاطا. نزيدو لها شوية تاع الملح من الفوق و هذا bouillon de veau نرميوه في الماء، نديرو له هكذا مدة 10 دقائق باش كاع هادوك les sucs تاع les légumes، les épices، اللحم، الزيت تاع القليان تاع اللحم راهم رايحين يطلقوا باش عسى باش نديرو لها الماء. ومن بعد 10 دقائق ما ننساوش بلي لازم نحركو. La cuisine c'est un art، لازم ناخذ الوقت نتاعنا ولازم نقليو الحاجة دائما بالعقل، ونقليو باش تطلق، باش هذوك les sucs كاع يطلقوا، la carotte، اللحم. Il faut prendre un peu de temps, c'est un plaisir. Quand on fait de la cuisine, on le fait avec plaisir. Oh, la sauce نتاعي كيفاش راهي، شوف هاي خاطره هاي. هادوك التوابل كاع راهم يطلقوا. Voilà la sauce نتاعها. الماء دافي، ماشي سخون بزاف ماشي بارد، الماء دافي، ونغلق عليها. Voilà، ونغلق عليها ونخليهم يطيب بغير بالعقل. Là, à ce moment-là, كي تقلى لي كاع اللحم نقص الفرن تاعي، نعطيلو الوقت طياب، يدخل البنه تدخل في هذيك les légumes غير بالعقل. بعد ما اللحم تاعنا طاب، الكوكلين تاعنا طاب، انا رايحين نحيوه. نطفيو عليها. انا رايحين نفتو كاع هذاك اللحم. انا رايحين نرميو الماء هنا باش هذوك le suc كاع. Voilà. هذاك le suc كاع يهبطو. Voilà, بعد ما نحينا اللحم وهذا وانا فتتنا كاع هذاك اللحم مع البراك، نحينا العظام اللي فيه. انا رايحين نميكسيو هذوك les légumes اللي عندنا تاعنا ونحينا له العظام. انا رايحين نعاودو نرجعوه في القدرة. Les épices اللي درناهم au début نعاودو نرجعوهم في القدرة، نديروهم surtout الكروية. هكا هذيك الماء اللي نحيناه كي صفينا le poulet نعاودو نديروه هنا. البنه تاع ال poulet تاع le coquelet مع la viande، شوية تاع طوماطيش مصبره، طوماطيش concentrée. هكا هذا ودوكا نخلوها تغلي ومن بعد نديرو لها le levain fait maison. هاي ليك la soupe تاعنا، زوج مغارف تاع هذا la levure de la farine de blé، ندير منها زوج مغارف برك. Après on peut rafraîchir chaque jour la levure نتاعنا parce qu'elle est fraîche, elle est nature. ونديرو aussi 2 cuillères تاع la farine du blé concassé. La farine du blé concassé نزيدو نديرو لها 2 cuillères. 3 باش تقللنا نرميو عليها هذيك la sauce تكون سخونة. نرميو عليها هذيك la sauce تكون سخونة. ونحركوها. نحركوها بال fouet. ما ننساوش نرابيو لها، لازم نحركوها حتى طيب لنا هذيك la farine de blé مع la farine de blé concassée. كاين اللي يحبوا يديروا لها هاي ليك هاي ثقيلة، كاين اللي يحبوا يديروا لها la vermicelle، يديروا لها la vermicelle. انا ما نديرلهاش، déjà راهي ثقيلة. نديروا لها le zeste de citron غير شوية، نرابيو لها تعطيها un goût تاعنا. راهي واجدة، نحركوها راهي بنينه. نقعدو نحركوها واحد اما 10 دقائق. طيرتنا وجدناها راهي واجدة، نقدموها. نقدموها لكم بالصحة والهنا، الشهية طيبة. حضرنا معاها voilà، حضرنا معاها شوية تاع شليطه بالبصل والطوماطيش والفلفل. الفلفل تانيك اللي حاب يدير حار تكون حارة. نقدموها بالقارص. وحضرنا معاها شوية تاع الكسرة بالسانوج et le pain تاع النجمة بالسانوج تانيك. نحيو صحاب ناس الغرب، ناس تلمسان، ناس وهران، ناس مستغانم. C'est la spécialité des gens تاع l'ouest d'Algérie. نقول لكم تابعونا، الى اللقاء، à la prochaine ان شاء الله pour d'autres vidéos, pour d'autres recettes.